السلام عليكم بنات، نتمنى انكم تكونوا بالف خير وبصحه ان شاء الله. لا فيديو ديال اليوم غتكون عباره عن حريشات صغار. هنا كيف ما كتشوفوا معايا عندي السميده رقيقه، عندي جوج بابل يعني 250 غرام، جوجهم 500 غرام ديال السميده رقيقه البنات. وعندي هنايا عندي واحد القبيصه صغيره ديال الملحه، وهنايا عندي معلقه صغيره ديال الخميره وثلاثه المعالق ديال السميده. غادي نزيدو مع السميده وهنا عندي الساشيه ديال الفاني، وواحد الساشيه ديال الخميره. غنخلط هاد النواشف كاملين تيتجانسو مزيان. وهنايا غادي نزيد الزيت الروميه، غندير 3 المعالق كبار، المعلقه الاولى الثانيه والثالثه، 3 فقط اللي غندير، وغادي نبسس بهم هاد الخليط مزيان. هاد الكميه ديال السميده نص كيلو راه كتخرج واحد الكميه ديال الحرشه مزيانه اللي غادي تحتفظوا بها في الثلاجه. هنا بسستها مزيان. عندي هنايا 500 مليلتر ديال الحليب، غادي نخلط بها نشوف على حسب السميده واش غياخد ليا هاد الحليب كامل ولا غيبقى شي حاجه. هنا بقى ليا تقريبا كاس صافي. غادي نخليها ترتاح شويه، نغطيها ونخليها ترتاح ماشي بزاف، غير بما شعلت البوطه وبما غسلت المعجنات وغادي نبدا نطيب. هنايا عندي هذه ديال لي طارت، هي فاش غادي نقاد هاد الحريشات. نتوما تستخدموا اي مول عندكم. هنا راه كتجي مرخوفه البنات، صافي. وغادي نوليها في هذا المول هذا وغنبقى غادي وكنقاد وكنحط في المقله ديالي. المقله راه ديجا سخنتها. هنا عندي الجبن وعندي الزيتون كحل. انا هنايا درت هادو عاديين، والعجين اللي بقى ليا غادي نديرو حرشات معمرين كيف ما كتشوفوا دابا. هنايا درت الجبن وغندير معاه الزيتون الكحل. نتوما عمرو باش ما بغيتو، كاين اللي كيعمر بالطون، كاين اللي كيعمر كاين حتى اللي كيديرها بالسبانخ. فانا درتها هكا، انا بغيتها للفطور الوليداتي. عمرتها بالزيتون والجبن. هذا الجبن ديال العبار كيجي زوين صافي. بحال هكا كنكورها وكندوزها في السميده بحال الطريقه الاخرين بحال.
وهنايا راه طيبت هذوك الاولين كيف ما كتشوفوا العاديين، وهاد الاخرين هما اللي معمرين، درت غير 5 معمرين، والاخرين كلهم بقاو ما فيهم والو عاديين. كتشوفوا الشكل ديالها كيجي زوين، كتجي محمره وكتجي طايبه مزيان، ماشي بحال ديال الزنقه كنشوفوا ديال الزنقه كنلقاوها مدقسه من الداخل. فهادي لا مصايبه في الدار، الحاجه مصايبه في الدار اكيد كتكون احسن، كتكون طايبه مزيان من الداخل كتبقاش خضره. نلصقو. وهنايا راني راسونيتهم، خدينا من الكسكوط وراسونيتهم في الثلاجه. هنا غنشارك معكم بعض المشتريات ديالي، بعض المعينات للدار. خديتهم من المارجان، خديتهم بواحد الثمن زوين صراحه في مرجان، وقلت نشاركهم معكم. هنا كيف ما كتشوف معايا هاد لي رامكان صغيورين، 6 ديال لي رامكان، خديتهم 18 درهم. زوينين هكا للزبال العسل في الفطور هكا زوينين. وهنايا هادو واحد الكويسات فنين البنات وما غاليينش. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، شوفوا الديكور ديالهم شحال زوين. هذا فيه لندن، هاد الساعه ديال لندن وكبارين. انا خديت غير جوج، واحد ليا وواحد مول الدار، والوليدات عندهم ديالهم صغار. وهذا فيه نيويورك، كاين بزاف، كاين في باريس، كاين فيهم روما، بزاف العواصم ديال الدول. احنا اختارينا هادو والثمن ديالهم ما غاليش، 7 دراهم. وهادو كيسان البنات العسل ما بقاوش عندي الصراحه، وديجا خديت شي وحدين وما عجبونيش، وعاود دابا خديت هادو. ما كتشوفوا الديكور ديالهم شحال زوين، نيونين وما غاليينش حتى هما. شوفوا لتحت شحال غليظ. ولكن هاد جوج ديال الماركات، كاينه هادي اللي وريتكم دابا، هادي ماركه زوينه، الزاج ديال الكيسان غليظ وصحيح. وكاينه ماركه اخرى حتى هي بنفس الثمن ولكن رقيقه بزاف. شوف هذا شحال غليظ، هذيك كتقدر تلبسها غير شباك هكاك ودير زوينين. هادو زوينين غلاط، والثمن ديالهم 70 درهم. خذوا هادو البنات، راه كاينين جوج ماركات وفيهم نفس الشكل، ولكن هذه اللي زوينه. هادو كما قلت لكم 7 دراهم، وهادو 70 درهم ديال العصير، 70 درهم، وفيهم 6 بياسات. وانا خديت هاد التشوبينات ديال البلاستيك حتى هما ما غاليين الصراحه، كان المارجن فيه شي حوايج زوينين ورخاص. فانا خديت غير الجهد ديالي، خديت هاد لولدي ديال الكوتي مصيفاريه في هكذا البلايص، ب10 دراهم حتى هي الثمن مزيان. وهذا البلاستيك ديال تركيا زوين صراحه. وهنايا خديت هادو حتى هما 10 دراهم، وفيها 3 بياسات. انا نحلها لكم. خديت هاد اللوين غوز بيبي، هانتوما البياسه الثانيه، وهذه البياسه الثالثه. وانا اللي عجبني فيهم بزاف البنات ترونسبارون، كيبينوا حاجه حطيتها فيهم باينه ما غاديش، المهم كتبان محتاجاش تقلبي. فيهم جوج، وهادو فنين البنات. هادو نحلهم لكم تشوفوهم، فيها 3 وفيهم الكري وفيهم الاحمر وفيهم هاد الغوز بيبي. انا عجبني غير هاد الغوز بيبي، الاخرين اللون ديالهم قاطن شويه، وتا هما ترونسبارون كيبينوا. شفتوا كيفاش دايرين زوينين. انا خديتهم على قبل الزيتون هكا، الزيتون كحال الفرماج، الزبده بلديه زوينين نحتفظ بها، كيتسدوا مزيان وحتى كيبقاو لاصقين ببعضياتهم.
ما نتفق حتى كتلصق اخرى، ما غيطيحو، ما حتى شي حاجه الا هزتهم وليدات ولا شي حاجه ما يطيحوا لهم ما والو. هما دايرين شي 25 درهم، وهادو غير لي طوشون البنات لما لقيتهم رخاص. انا موالفه كناخد جوج ب 13 درهم ولا 14 درهم، خديت هادو كاملين ما واصلينش 30 درهم، تقريبا شي 8. هادي غير واحد الفوطه خديتها لمول الدار، حتى هي ما غالياش 80 درهم. كان زعما كانوا تخفيضات زوينين في مرجان. وخديت هادو ديال الحلوى خاصين لي، ديجا كانوا عندي بحالهم، والصراحه ضربوا لي مده طويله شي 8 سنين هما عندي، ودابا مبقاو صالحين وجبت وحدين اخرين دابا. هاد المول هذا اللي كيتحل صراحه ضروري يكون كينفع في الكيكات. وخدتهم يمكن بشي 80 درهم، ما عقلتش هادو، ما عقلتش واش 80 درهم ولا 90 درهم. 3 بياسات هادو ديال لي طاحت. وهذا المول الطويل هذا باقي عندي صراحه مزيان، ولاني ما كاينش شي شكل اخر، هادو هما اللي لقيت صافي خديت هذا. كنتمنى هاد لا فيديو ان شاء الله تكون عجباتكم، وكنتمنى تشجعوني بلي لايك ديالكم. كنتمنى البنات يقدروا يستافدوا شي حاجه من الفيديو، مثلا في المعاناة او لا في حريشه او في اي حاجه. ونتمنى ان شاء الله نتمنى لكم فرجه ممتعه، وهلا يخطيكم.